السلام عليكم. بعدا كي دايرين؟ امور بخير؟ donc اليوم غادي نعاود لكم القصة كيفاش دزت من ال dropshipping لل COD. اول حاجة بديت بها bien sûr في ال COD كانت هي ال COD في l'Afrique. كيفاش وقع لي؟ c'est que كنت كنريح في واحد الكافي. انايا كنخدم مرة مره، مرة كيعجبك، ماشي ضروري ديما البيرو، مرة مرة كتبغي تبدل الجو، كنمشي لواحد الكافي وتما كان جا عندي واحد الدري، السلام كذا كذا، كتبان ليا في الويب هذا كتهضر Google Shopping. قال لي انا راه لا علاقة بداكشي، انا خدام ال COD ماشي dropshipping، ولكن فهمتي غير بغينا نتعرفوا عليك وهذا. صافي بقات هكاك بيناتنا العلاقه، اغلبية كنا كنتلاقاو تما في ديك الكافي. واحد النهار جا ولقاني كنسمع واحد ستوريات ديال سيمو لايف. كان سيمو لايف داير واحد l'événement للناس اللي هما خدامين cash on delivery واللي داروا اكثر من 500 الف دولار، اكثر من 500 الف دولار في 3 شهور. هي هذيك. هو جا دايز، جا سلم عليا، قال لي كذا كذا، قال لي كيفاش ال plan؟ قلت له شوف اصاحبي، واش نتوما خدامين cash on delivery؟ قال لي هي في l'Afrique. قلت له انت جمع صاحبي الحساب ديالك وكذا وشوف واش دخلتي هذا الشيء ودفع ليه اليوم، ما تعرف شنو كاين. effectivement شنو دار؟ مشى طلع في البلاصه، جمع الحساب. واحد شوية جا هبط عندي كيجري، قال لي طق طق، راه جمعت الحساب ديال les stores ديالنا، لقيتو فيه 500 الف دولار في 3 شهور. اللهم بارك، دفع، صافي دفع وتقبل effectivement ومشى. ملي رجع قال لي انا راه يلاه بديت هادي 4 mois باش دزت من COD في l'Europe، ياك من COD في l'Europe COD في l'Afrique. انا جلست مع راسي وتنقول ويلي، كيفاش السيد هادي 4 شهور باش داز من COD في l'Afrique، هادي 4 شهور باش بداه، وفي 3 شهور الاخرى دار 500 K. نقول له حباس، اجي لينا اخي سفيان، ريح معايا، كيفاش هاد ال plan؟ عاد وراني كدا ال COD في l'Afrique، شفت كدا، بان لي ال plan، بان لي داكشي زعما intéressant. هو صراحة كيكون chiffre d'affaires في l'Afrique كيكون كبير بزاف مقارنة مع ال profit كيكون شوية لان confirmation delivery، ولكن profit كيكون شوية لان confirmation delivery. ولكن صراحة ديك الساعة لانه هو كان من الاوائل اللي بداو ال cash on delivery تبارك الله في l'Afrique، وهو اللي دخلني لل COD في ال COD في l'Afrique بالضبط. هو مرحبا. لا ما كاينش. مرحبا خويا سفيان، مرحبا. اخويا. تحياتي لي. الله يحفظك، الله. راه شوف تبارك الله ناضي الدري، الله يعطيه الصحة. استاذ، الا كنتي استاذ، الله يعطيك الصحة الفريدة، راك معلم. والله الا شرف ليا. اخلينا داك الشيء فريدة، خلينا. على قد الحال. على قد الحال. على قد الحال. بارك من التواضع، نبلبلها في l'Afrique. الله يحفظك اخويا. اللهم يسر اخي شديد. donc هكا كانت القصة باش بديت ال COD في l'Afrique. عاد من بعد عاوتاني دزت لل COD في الخليج. وصراحة راه شوف، بعض المرات راك كتستافد من شي ناس اللي انت ماشي ضروري تشوف واحد زعما اللي هو يكون حسن منك ولا قديم عليك ولا شي حاجة تستافد منه. راه بالعكس، راه بعض المرات تيجي شي واحد من حيث لا تدري وكيفيدك شي افاده اللي هي كبيره. وبالعكس كنسهل عليا ديك l'entrée لل COD في l'Afrique، كنسهل عليا vraiment بزاف. تحياتي لكم الشباب، اللهم يسير، نهاركم مبروك.